Kandel. سلامتنا كاسات لايت تلفزيون إرسالة بتحكم كرة سمعتنا للومي زدالنا مدب حزنا لكم قريبنا لنا سنة مكتتال كندل كارن تعدا كارن أب إيرترا بعبيتا أب كالأي درجات السرعة كتمايا رحقتا كاب رأس كتما سمرا 91 كيلومتر كوينو كاب تفح بحر دما أب شحن 590 متر بالراخة تدوكينا تركب أب زوريا أزين بلوتات بوتاتات كم بعال حال حقازن إلى برعيدن كبابي اللواء إذا كتما بزحات بهراتن استفال عليها حيمانوتاتن زحق وفتيعة لعلاي كارن غزا باندا شوق كارن تحتاي دعاريت عد حباب غزا ورقات قعجعة حاشلا حلة سودان حلة تغرير شفشفيت قال كابتن فلوتات بوتاتات يوم كارن زبلسم كاب تقرنيان بلينن ستوستو يو ترجمو دما ببلين كاو حمالة كخون كالو بتقرنيا دما قوبا وي انبا مادتيو إذا ختما بأخرانات استخبت كوينا لومعات سنجروتاتون أبوشتا يركب يوم بسنكتي تروكينا توزلا استراتيجيكا وبوتا استفال لي جزاتي نخون نوا بزح فتينوم يوم تركي قبت انت عليانن دما أسرهم عن بيروم لا إذا كتما بمسارات أب كتاشن عصر جنس تجابر قوت صار حزبي 220 شح تقمات أنيرما كرن ما أكلا كلمة زلوايا كاور حسنة كساور مسكرم دما زناب تركب لحركة الأيقونات عالم أب جيزي إنجليز كرن نسانحيت ساحلن باركان وكيلا ما أكلا بيت صحفة استدقون لا كتما ينيرا تاريخ كارن أب استراتيجيكا وبوتايا تلوكينا زلا والبرت سميت استبهله تمرمر تاريخ كابت انتي عتحيزو نابز بوتا بيجا سوداناويان كمون عرب يمتو كم زنبر يحبر أبزا كتما أبربعي كفل زمن هايمانوت كريستنا أبشبعي كفل زمن دما مسلمنا كم ساعتاتهم هدرات تاريخ يحبرو كدمت إليان أبشحن شومون 88 جعتن إيرترا مئتاو سويدناويان أب كارن هايمانوت كينشا بروتستانت أتاتيوم يوم كم أون أب قلب بيت مرتي كافيتوم كارن بمجد ميسوناويان كابتن قداموت عدل زمناوت مرتي عدل زرخبا كتماتاتيا إذن تكالات دما ولدتات مسجيزي نخخدو عابي أبركوتا جيران إتاناي مجمريا زمناويت هوسبيتال بكاتوليكاويت بيت كريستيان أب شحن شومون 87 تتخلات إتاناي مجمريا بيت محتم دما أب كارن جميرا أب شحن شومون 89 جعتن دما نوسمرا جيزا تليان أب عسد جعتا كفل زمن كارن 350 أقوادون أستاد كلتاشح زخونو تقماتون ترايني روما دحارجن أشحن شو من 89 تليان نيرترا تقاهات إروا نكارن دما أب حانتين إشتاي ناي أقوادو قشات ناب عباي كتماك أيروا إذا مجو كلمة ماين صبح مريتن زلوا كتما بزحة وفرتي كالسحب جمرات نتقليان تخطيلهم بزحة تصنياتات أتوو عرب أيهوداويان غريخاويان أرميناويانن أتوو زبازحو كابزياتهم دما نقادو يوم نيروم أب شحن شو من 89 دما اتا أب إيرترا زعبيت مسجد تهانتات بتوساقي بيت كريستيان غريخ دما تسرحه أب شحن جعتا 216 كساب شحن جعتا 216 بيت صحفة من محدار كارن أب شحن جعتا 216 نقداو بانك سينما إمبورون كالوت منباري هنتاتاتن تسرحو أب شحن جعتا 218 مسمر بابر تزرقحه أب شحن جعتا 220 دما نتقماتو تاكا تمان كالوت توقعستن أقلقلوت كف جمرة أب تكبابي نزكايد نتفتات حرشا دما الجامو أبركتا كيسا كتما كرن أب شحن جعتا 230 يجميرو باب جزيو ناتا محاشا دما أب شحن جعتا 230 شوعتن أب تناي مود أتا ملكو عبتها بزيكا أب تحت قرطي أب تسلاتات حرشان فابريكاتاتن ون بزوح سرح تخايدا فابريكات أبان وتيت أبان أشوك سقا أحملتن فرتاتن نملو أهجر كبات صاحب الزغ العغمي أغربات كاب عكاز السرح ملقوم دما بملكع سدد ناب إيروبا خطقرب بقعات أما داي تمرتن تعنانون بزوح سقومتات سقومات صحفات سالفاجو كم زحبروا اتفلامي بيت تمرتي إيطالويان ملوء مسارحيتات نيروا تربت عنج أيتي ميكانيك محتم سلطنا تيليغرافن تايبين دما نبرا اتوما بجيزي زنابارو تمهارو دما أفزل وعودي يعطو نيرام يبل مريم دعريت
ማርያም ዳዕሪት ካብ ከረን 2 ኪሎሜትር ኣቢላ ርሒቓ ትርከብ ኣብዚ ቦታ ሓደ ዓቢ ገረብ ኣሎ ኣብ ውሽጡ ድማ ተባሪኻ ዝተቐመጠት ካብ ኣስራዚ ዝተሰርሐት ምስሊ ቅድስቲ ማርያም ኣላ بعلت 18 حملة 1881 بأبونا تيبانن بدناقل دق فقرن أبجيزيو بزنابر سبخت وانجل محبر لازاريستن كم زجمر الدماي نجار إذا بوتا زيادة على وزر خبر دحرك على كينات عالميو عمون قلت اليان إنجليزن كينات أبزنابر لوجيزة وتدرت اليان أبزا قرب تحبقو نفرتينتا قرب حرماء انتو خنا توماقو استعاوو سباتن مثل أدي مريم من أيتتن كفان ኣብቲ እዋን ኣትሒዙ ኸኣ ፈለማ ኣብ መንጎ ጓሶትን ሓረስቶትን እትከባብን ቀፂሎም ብነበርቲ ዞባ ዓንሰባ ተኣምራትን ትንግርትን ማርያም ዳዓሪት እናተነግረን እናተወርየን ከደ እቲ ታሪኽ ድማ ናብ ሙሉእ ህዝቢ ኤርትራ በፅሐ ህዝቢ ድማ ኣብታ ቅድስ ቦታ ዝያዳ እምነት ክሕድር ከኣለ ካብ ግዜ ናብ ግዜ ድማ ድምቕቲ መስሕብ በጻሕቲ ኾነት ብፍላይ ጥዑይ ሓዳርን ውላድን ዘልያ ደቂ ኣንስትዮ ናብቲ ቦታ ብምኻድ ንመጻሕቲ ቡን የስትያ ኣብዚ ሃይማኖታዊ ጽምብል ኣመንቲ ክርስትና ጥራይ ዘይኮኑ ብፍላይ ነበርቲ እቲ ከባቢ ህዝቢ ብሌንን ትግራን ከምኡውን ኣስላም ሓቢሮም ከም ዝጽምብልዋ ካህናትን ምእመናን እቲ ከባቢን ይሕብሩ ኣብቲ ጽምብል እቲ ካብ ዝተፈላለዩ ከባቢታት ሃገርናን ካብ ወጻእውን ከይተረፈ ዝመጹ ነጋድያን ሓቢሮም ይጽልዩን ይላለዩን እዮም ቅድሚ ኩናትን ወጥርን ኢትዮ ኤርትራ ብዙሓት ኣመንቲ ክርስትና ኢትዮጵያውያንን ናብ ማርያም ዳዕሪት ይነግዱ ምንባሮም ይሕብሩ ናይዚ ንግደት እዚ ትርጉም ህዝቢ ናብ ኣምላኹ ክምለስን ሃይማኖቱን እምነቱን ከበርትዕን ዝሕግዝ እዩ ይብሉ ኣባ ሃይሉ ሃይለ ማርያም ዝተባህሉ ካብ ኣዋሃድቲ እትበዓል ማርያም ዳዕሪት በኣቆፃፅራ ኤውሮጳ ብ29 በኣቆፃፅራ ሓበሻ ኸኣኒ ብ21 ጉንበት ዓመታዊ ይበዓል ኢላ በርዒድ ኣብ ከባቢ ከረን ካብ ዝርከባ ናይ ሕርሻ ከተማታት ሓንቲያ እዚ ቦታ ኣብ 1908 ንሓደ ፔትሮ ካዚኒ ዝተባህለ ኢጣልያዊ ኮሎኔል ኣሕምልቲ ትንባኾን እኽልን ንኽዘርኦ ተዋህቦ ኣብ 1958 ፍራቴሊ ደናይዳይ ነቲ መሬት ካብቲ ኮሎኔል ገዝኦ ፍረታት ብምዝራእ ድማ ንዕዳጋ ከቕርብ ጀመረ ንፍርያት ጸባን ውፅኢት ጸባን ይዕበዮ ፋብሪካታት መዕሸጊ ኣሕምልትን ወይንን ከዓ ተኸለ ኣታዊታት ናይቲ ሕርሻ ምስ ኩነታት ምስ ኩነታት ኩናት ናይቲ ከባቢ ይቀያየር ነይሩ ኣብ 1975 ድማ ደርጊ ካብ ዋናታቱ ብምንዛዕ ናብ ካዝና መንግስቲ ወገኖ ድሕሪ ናጽነት ስርዓት ኢሳያስ ነቲ ትካል ናይ ግሊ ክገብሮ ብምሕሳብ ኣውፈር ተዓደመ እቶም ንባህርያት እዚ ስርዓት ዝፈልጡ ርእሰ ሰብ ርእሰ ማል ግን ኩሎም ፈቃደኛታት ኣይነበሩን መንግስቲ ድማ ባዕሉ ከካይዶ ይፍትን ኣሎ ኩናት ከረን ኣብ ስትራቴጂካዊ ቦታ ተዶኪና ከም ዘላ ተጠቒስና ነርና ነዚ መርኣያ ዝኾና ድማ ኣብ እዋን ዓውደ ውግእ ምዕራባውያን ሃገራት እቲ ስትራቴጂካዊ ኣድላይነታ ኣጉልሖ ንሱ ድማ ካብ ሱዳን ተበጊስካ ኣስመራ ንምሓዝን ብዎ ኣቢልካ ድማ ንወደብ ባፅዕ ንምቁፅፃርን ብኸረን ክትሓልፍ ኣለካ በዚ ምኽንያት እዚ ድማ ኣብ ግዜ ካልኣይ ኩናት ዓለም ኣብዛ ከተማ ሓያል ኩናት ዝተኻየደ እቲ ኩናት ካብ ዕለት 5 ለካቲት ክሳዕ 1 ሚያዝያ 1941 ኣብ መንጎ እንግሊዝን ጣልያንን ተኻይዱ ጽሑፋት ጂኦፍሬይ ኢቫንስ ከም ዝሕብርዎ ኣብቲ ኩናት እንግሊዝ ካብቶም ኣብ ትሕቲ ግዝኣት ዝነበሩ ህንዳውያንን ኣሳቲፋ ነይራ ብጠቕላላ ድማ 40,000 ዝኸውን ሰራዊት ነበርዋ ብወገን ጣልያን እውን ኤርትራውያን ዓሳኽር ነይሮም ብጠቕላላ ድማ 23,000 ሰራዊት ኣኽቲታ ነበረት ጣልያን እቶም ዝነበለጹ ከተፍርዮም እትኽእል ወታደራታ በርሳ ግሌሪ ኣልፒኒ ሳቮይ ግሬናዲየርስ ኣሳቲፋ ብጀክኡ ኣቐዲማ ነቲ ስትራቴጂካዊ ዝበሃል ኣኽራናት ሓኒቓ ሒዛቶ ብምንባራን እንግሊዝ ዓብዪ ብድሆ ኮይንዋ ነበረ እዚ ቦታ ኣጻድፍ ዝበዝሑ ብምዃኑ ዕጥቅን ስንቅን ብቐሊሉ ዝበፅሑ ኣይነበረን ሓያል ደማዊ ኩናት ድማ ተኻየደ ኢቫንስ እዚ ኩናት ሓደ ካብቶም ኣብ ግዜ ካልኣይ ኩናት ዓለም ዝተኻየዱ ዝኸበዱ ውግኣት እዩ ክብል ገሊፅዎ እዩ ድሕሪ ሓያል ንኽልተ ኣዋርሕ ዝወሰደ ዓውደ ውግእ እቲ ብወገን እንግሊዝ ዝነበረ ሓይሊ ብ27 ሚያዝያ 1941 ንኸረን ተቆፃፂርዋ ካብቲ ኣኽራናት ድማ ወታደራት ጣልያን ጻዕዳ ባንዴራ ሒዞም ክወርዱ ጀመሩ ኢቫንስ እቲ ኩናት ወላኮ ብዓዋት እንግሊዝ እንተተፈጸመ ከቢድ ዋጋ ኣኽፊልዋ እዩ ልዕሊ 4,000 ወታደራታት ተቐትሉ ወይ ቆሰሉ
بوغان إيطاليا دما 6,000 كموتو كالو 15,000 زخون دما تماريخهم كبل أسفير والله إنجليز دما اتي مبرق أفريقيا التكايدو زنبرت وفرا بعوت كتوتو عبي درخيت فترلا أبزي كيزيزي أب كرن مقابر ناي 440 زخون وتادرات إنجليز الله نتي أبت بوتا استغفله مسوعة دما مزخخر كوينو ينبرالله قرسي بعلة شمون تقنبات 2019 أبزوات الصحف إيرتريان بروفايل أب كرن زلو تنتاوين هنساتات أب عالمو قرسي كمزقو يتسعر كمزلو حبيرا من باراز ذكريو أب كرن كاب جيزي تركن طاليانن أتحيزو زتسرح قرستات كمزلو ينقاريو اتم فلوطات مسحب توريست زخنا بوتاتات ناي 19 كفل زمن عردي تيغو ماريام دعريت مساجد سايد باكري مقابر سماعتات انجليزن طاليانن كم اون اب 16 كفل زمن تمسرته قدام دبرسينا اب طقا ذا كتماي زركب بجكازيوم ناي غريخاوያን ኦርቶዶክስ ቤተክርስቲያን ቅዱስ ሚካኤል መስጊድ አላቲቅ ቤት መንግስቲ ሉዊጂ ሪቫ ህንጻ ዴፓንቲ እንዳ መልጎም ግራንድ ሆቴልን አዳራሽ ከተማ ከረንን ገለ ካብቶም ብዙሓት ሓድግታትዮም እዚ ቅድሚ 100 ዓመት ኤርትራ በጽሕቶ ዝነበረት ምዕባለ ኣብዚ ግዜ እዚ ህዝቢ ብዛንታ ጥራዩ ዝፈልጦ ከም ባቡርን ፋብሪካታትን ዝኣመሰሉ ትሕቲ ቅርጽን ትካላትን ዓንዮም ሃገርና ድማ ብኩሉ ሸነኻ ካብተን ብኩሉ ዕቤት ቀዲማተን ዝነበረት ሃገራት ኣፍሪቃ ሎሚ ከምቲ ሎሚ ኾነ ሓምለ ኾነ ዝበልዎ ኣበዋት ብሰሪ سرعات هكدفن محاوراتون دحريت تريفو ازي اب إرترا زلو سرعات طليان اب لعلي حزب إرترا كبيد بدل أوريديو بمبال كاسيسو كتو عقبنيو نتوم قرستات بسلام مجزاتي نابليو زصوعام قندما كي حفره افقدو عالماو وعلاتات النازوره قرستات يمزقبه لي سلطناتينا نيرنا النابله طرعون يسمع زبن ياقرن بيت ما ينعقب زبلويو نغارو كوينو زلو ኤርትራ ነጻ ሀገር ካብት ተኸውን 34 ዓመት ታውጽራላ ኣብ ዘመነ ገበል ዝሃበካ ተቀበል እናበሉ ዝሰብኩ ተደናገጽቲ ስርዓት ክደፍ ውሕዳት ኣይኮኑን እዮም ገባቲ ስርዓት ኢሳያስ አፈወርቂ ኣብ ህዝብን ሃገርን ኤርትራ ማለያ ዘይብሉ ኩለንተናዊ ዕንወትን ብርሰትን ፈጺሙዩ ገናውን እናፈጸመ ይዘሎ كارن دما حنت أبنتيا مجد بابورن كالق تكالاتن بزحاشة مجدن صفتن كسرحنا تجبؤ أبدي غزبالات المات كنبر نهزبي بمفردو أب حما قوان هزبن حجرن تساتيح يركب الله نتي أب زمانة درجن حيل سلاسن زودا درن عبيتن لمعاتن وكأن أي تجبرن إلهم زكاتعن زمجوتن بركزب اليوم المودعة عبيت معبالن ديمقراسن كرقاقات نتببلت اقرنا حقن فتحن فتقوم زي أمن سرعات هكدف إيدا إيد كابن بالن إليو بدحري كلنا نهنسات حقرنا نوحسننا تهزبنان الجقانا سبسيبنا كنقوايي أبزباننا زلو صف زيبل حلافنات مفتسام زي ترفعيو كلنا يونبل نزي صحفنا بكل خباصح شير انت فاتيخمو لايك دما بلويخم سلام كبرات خطة التلفزيون إيريسات وشت هاجرنا زلو هزبنا أخل وانا وحبريتا مسناقن ناي إيريسات كتقالنت نخنو حس ناي كلنا هاجرا وحلفنت إيريسات بزيناتكم دقف وتروب حدقايا ني إيريسات ورحاوكم كالق جنزباو حاجز نمبركات بزوم أب تحت تتقيسهم زلو كتقومو تخوريهم نتقابرنا جنزباو حاجز بشم اتقابو تعديسو زلو هزبنا لباوي مسكانا نقربلكم Andian. Andel.